ربنا ما بيديش كل حاجه. والله يا ولدي البت دايما في زيها. انا مقدر اللي جواها ليا يا أم، وعارف انها بتحبني من واحنا عيال صغيرين، بس انا ينفع اتجوز اختي؟ انا عمري ما شفتها غير اختي يا أم. وانا ما شايفاهاش غير عروستك. وانا اللي اعيش معاها مش انت يا أم. انا اللي هتلجح جنبها على سرير واحد، انا اللي هتاكل لي دماغي يا أم. شايف اختي وعمري ما اشوفها غير اختي يا أم. طب شوفها تاني. والله العظيم اشوفها تاني يا أم، حاضر. وعد يوم الثلاثاء الجاي اشوفها تاني باذن الله. ده من علامات القيامة. مد يدك على امك عشان مرتك. طب مرتك تقدر تعوضها، امك تعوضها كيف؟ ولا عشان ابوك ميت ومحدش يحاملها؟ انا عارف ان انا غلطان يا حاج صالح، حقك عليا يا امه. تعرف ان ابوك الله يرحمه كان صاحبي، كان موصينا على امك، كان موصينا عليك انت كمان. انا راضي بالحكم اللي تحكم بيه يا حاج صالح. تعرف يا سعيد ابوك الله يرحمه لو كان عايش كان عمل ايه؟ كان عمل ايه يا حاج صالح؟ انا اقول لك كان عمل ايه؟ كان عمل كده. خلاص يا حاج صالح سامحت، خلاص يا حاج صالح مسامحاه، خلاص مو بحب على راس امك. حقك عليا يا امه. مسامحاه حقك عليا يا امه، حقك عليا يا امه. راح يا رئيس المديرية ومعاه ملف كامل فيه كل حاجة عن شغلنا ده، وجمع معلومات عن كل البيوت والأرض اللي اتاخدت واللي طالعة منها. طب كده يا ريس يبقى الموضوع دخل في الغميق. شكل البلد كده مش هتساعنا احنا التنين، قصدي احنا التلات. اعتبره حصل يا ريس. نقعد ونرتبوها. خسارتك يا صالح. قول الغريب يجهز عربية عشان يوصل زين بيه للمحطة. حاضر يا حاج. يوم ولدتك يا زين أمي جتني في المنام وقالت لي مرتك هتجيب لك نسر. صحيت من النوم على خبر الولادة وعرفت إن نادية جابت واد. قلت لها يا نادية احنا هنسمي نسر. قالت لي احنا مش كنا متفقين على زين؟ مرضتش ازعلها وقلت زين زين. الحمد لله انك سمعت كلامها يا ابو. ابا اقعد، ما انا اللي مختار لك اسم زين، وبعدين حتى لو كنا اخترنا لك اسم نسر كنت هربيك لحد ما تطلع زين صفاتا واخلاقا كيف ما انا شايفك كده. ايه اللي فكرك بالمنام ده دلوقتي يا ابو؟ فكرني بالمنام ده المنام اللي شفته النهارده. خير اللهم اجعله خير. امك جاتني في المنام وشها كان كيف البدر، كان في يدها قفص فضة فيه نسر. نسر ما شفتش بجماله. فتحت له الباب وجت في حضني قالت لي توحشتك قوي يا صالح. خدتني وخرجت. عمري ما بشوف دموعك يا ابوي غير وانت بتذكر اسم امي. الله يرحمها الله يرحمها. كان نفسي تشوفك وانت بالبدله دي، كان نفسي تفرح بيك زي ما انا فرحان بيك دلوقت. حاسس ان معادي قرب. بعد الشر عليك يا ابوي. عمر الموت ما كان شر، موت حق. وبعدين ابوك عمل كل حاجه الانسان ممكن يفكر يعملها في حياته. شبعنا من الدنيا. ربنا يديك الصحه وطولة العمر فيما يرضي يا ابو. يلا يلا قوم عشان ما تتاخرش على القطر. اشوفك على خير. تروح وتجي بالسلام. زين. لا اله الا الله محمد رسول الله.
بصي هو طيب وجدع بس مش شبهك. ايه شبهي ومش شبهي دي؟ هو انا بقول لك احنا اخوات؟ اي فتي وخلاص. اللي انت بتقوله ملوش علاقه بالموضوع خالص. امال قرفاني اسئله عليه من الصبح ليه يعني؟ طب بقول لك ايه، نتغدى؟ ناكل برجر. جدا. لا اتغدوا انتوا، انا لازم امشي عشان اطلع الكليه. يلا سلام. باي. بس انت ليه يا اخويا خليتنا نروح مشوارنا بالعربيه المهكه عاديه؟ مش كنا ركبنا عربيتك الزينه؟ ما تقولش على عربية ابوك كده، ما بحبش اهجرها عشان بتفكرني بابوك الله يرحمه. بس يا صالح يا اخويا، انا عمري ما شفتك عايش لنفسك. هتفضل طول عمرك كده عايش للناس؟ الدنيا متفاتة ولد ابوي، والسيرة اطول من العمر. كنت عايز اقول لك فخر فخر اخوي. لا وله آخر يا صالح. موتك هتتحل كل عقدي عشان انت يا صالح عقدتي الوحيدة. اياك تكون فاكر ان عقدتك هتتحل بموت يا هتلر. عقدتك مش فيا، عقدتك في نسل الجناوي كله، ونسل الجناوي عمره ما هيتقطع. عمرك ما كنت أحسن مني يا صالح. كل القصة إنك اتولدت لقيت نفسك من عيلة الجناوي. أنا مفيش عيلة عملتني. بدراعي جيبتك تحت رجلي، بدراعي بقيت كبير البلد دي، بدراعي برضه هسيبك تعيش. الواطي عمره ما هيعلى، والكبير كبير بأصله، وانت زرع شيطاني مالكش أصل. تعيش عمرك كله في نظر نفسك وفي نظر الناس صغير. فخر يا فخر. اخوي